سلام البنات، نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بوصفه كما الوصفات اللي موالفه نمدها لكم، اللي هي وصفه للتسمين. كما تعرفوا دارت بزاف بزاف ضجه في مواقع التواصل الاجتماعي، اللي هي عشبه الموتر. اللي ما يعرفوهاش تجي دايرة كيما هكا، بزاف الشيرات يبغوا يجربوها كي يروحوا عند العشاب يمد لهم الفوه. non، الفوه ماشي كيما هكا، الموتر جاية هكا. انا هاد الكمية شريتها 20 mille، كمية مليحة. طريقه الاستعمال تاعها كيفاش دايرة؟ تحكمي quantité كيما هكا، تنقيها مليح مليح، تغسليها parce que يجي فيها التراب وتجي فيها هذيك الريحة تاع الاعشاب، وطيبيها كيما tisane صح. تخليها شوية تبرد، اسمها تدفى، وديري فيها مغرف تاع سكر وتشربي كاس الصباح وكاس العشية. كاين بزاف اللي كي يشرو الفوه على اساس انه هي الموتر، كي طيبوها تولي حمراء. الموتر ماشي حمراء، هذا la couleur تاعها هذه هي بين الاصفر وال marron، تشبه القرفه شوية شوية هكا. تشربي كاس صباح على الريق وتشربي كاس في الليل. النتيجة تاعها وقتاش تبدا تبان لك؟ من 10 ايام ل 15 يوم تبداي تشوفي تزيدي في البوا. تاني تولي تجوعي بزاف وتاكلي بزاف بزاف. حاجة واحدة اخرى تاني، الشيرات بزاف اللي يقولك دير تخثر تاع الدم، بالعكس ما ديرش تخثر وما عندهاش كاع اثار جانبيه، parce que وصفه طبيعية ما تضركش. جربيها، تاكلي، والماكله اللي تاكليها هي اللي تزيد فيك، شغل هي تفتح لك الشهية هكا. جربوها الشيرات، ومليحه تاني للنساء اللي عندهم برد في الرحم.